سجاد منورة، شو راح تسوين اليوم؟ بس حمص بالحمص. بس هذا عشانك؟ جابرتني الا اسوي اكل، ما اريد. ما اعرف ايش اسوي انا. هاي باي كافي كافي، تخلين هواي، خلي راشي. زين انتم شو تسوون؟ نا حمص بطحينه ونا حمص بطحينه. هذا هاي متبل باذنجان. لا ترى بس احب اتذمر عادي. لا هاي بس انا بالاخير دخت هسه شنو؟ خليه يستوي عشان يذبل. زين هنا شنو؟ تبل باذنجان حار. نانا شوربة. حار اسم الله والديكم. هلا بالاكل الطيب. هلا بسجاوه منورة. بس قولي من تروح سجاوه من عندنا وين راح ننطي وجهنا على هذا الدلال؟ ديرموبين للبشرة عم تعطي نضارة للبشرة والبلازما، وأيضا خليت وياها مادة الجلوتاثيون عم تبيض. بما انه هي بشرتها بها هواية حبوب، فخليت لها الاوبرا ماسك اللون الازرق، لان كلش يخففون من الحبوب خاصة حب الشباب.